رمضان كريم. الوصفة الثالثة اللي رح نحضرها مع بعض هو مشروب بالتمر هندي. ومشروب التمر هندي كمان من قرون التمر هندي، وهي استوائية موجودة بأفريقيا أصلا، وتستعمل كمان لتحضير المشروبات، تستعمل لتحضير صوص لكتير وصفات عنا. فيها طعمة حموضة وحلاوة جدا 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 رائعة. عادة منلاقيها بسهولة مثل قوالب معجون، وهاي طريقة كتير سهلة نحضر هذا المشروب اللي بنعمله بس بكل بساطة. بنجيب هاي المعجون بنقسمه لشقف وبننقعه ليلة كاملة بالمي، وبعدين بنغلي زي معظم المشروبات اللي عم نحضرها لهلا. وحاليا بالمحلات صرنا نلاقي مثل دبس معمول من التمر هندي، وهذا بيسهل تحضير هذا المشروب او الصوصات اللي من التمر هندي اكثر واكثر، لانه ببساطه بنحله بالمي، بنغليه غلوه واحده اذا بدنا، وبصير عندنا جاهز للشرب. بعد ما نقعنا التمر هندي لليله كامله، شوفوا صار لون المي كلياتها لون غامق، وبتاكد انه افرفته كثير منيح عشان يدوب كلياته. واللي بعمله هلا بجيب الطنجرة تبعتي وبدي أغليه. لما تمرتوه بإيديكم أو تفكفكوه، أي أغصان بتطلع عندكم أو ألياف قيموها، بس بما إنه رح نصفيه بالآخر كلياته ففيش مشكلة، يعني تكونوا تتركوا عرق أو تنين. وهلا بعد ما حطينا المحلول المنقوع لمدة ليلة كاملة جوا الطنجرة، بدنا نحطه على النار ونخليه يغلي لمدة ساعة. في مرحلة ونحن عم نغلي المشروبات تبعنا بيطلع في عنا مثل طبقة من الشوائب اللي بتطفو على السطح. بدنا نتأكد انه نقيمهم، لأنه بصير في عنا مشروب صافي أكتر بس نقيمهم. فلما نشوفها انه تكونت عندي على اي نوع من المشروبات اللي بنحضره، احسن اشي انه نقيمها على جنب. هلا التمر هندي غلي لمدة ساعة على الغاز، وعبال ما صارت الطعمة زي ما حكيت لكم قبل، استعملوا حواسكم. لما صارت طعمة المي كلياتها تمر هندي. اللي بدنا نعمله هلا بدنا نصفيه. بدنا نزيد القطر ونعدل الحلاوة كيف نحن بنحب. كل ما زدنا قطر كل ما زدنا طعمة حلوة، طعمة الحموضة بتخف. فكل واحد قد ما بحب حموضة بيزيد سكر أو بقلل سكر. وهي التمر عندي صار جاهز وبارد. التمر هندي كل ما كان بارد بيكون أذكى. رح نسكبه مع بعض. رح أحط ثلجة بطعمة هون زهور البابونج، وهي كمان ثلجة مع لافندر. رح ما يكون مش حيعطوا كتير طعمة، بس شكلهم حيكون كتير حلو جوا الكوباية. وزكاوة التمر هندي بهاي الحموضة والحلاوة والطعم تبع التمر هندي نفسه اللي كتير مميز. عشان هيك هذا المشروب مفضل لكتير ناس على الطاولة الرمضانية. بنصحكم تجربوه وتستكشفوا كمان وصفات الأكل اللي مع التمر هندي. وهيك بنكون أنهينا وصفتنا ورمضان كريم.